جيبي نص لتر من الحليب وربعه من القرعة الحمراء او اليقطين، واجي نوجدوا بهم تحلية رائعة لذيذة مستحيل يصدقوا انها مصوبه من القرعة. ففي واحد الكاسرونه كندير ربعه من القرعة الحمراء مقطعه مع ثلث كمية الحليب، وكنخلي ثلثين جانبا بحيث عندي نص لتر من الحليب. كنزيد 3 المعالق من السكر ورشيشه من الملح، وكنحرك هاد المكونات وكنحط الكاسرونه فوق النار حتى تسلق القرعة مده 10 دقائق. من بعد كنزيد ثلثين الكمية اللي خليت من الحليب، وكنزيد كذلك 2 معالق كبار من النشا او مايزينا مع واحد الكيس من ال flan بنكهه الفانيلا. هاد ال flan بلا سكر، وإلا بغيتو تستعملوه حلو نقصوا من كمية السكر اللي غديروا في الاول. كنميكسي هاد العناصر مزيان بال mixeur او الكاس ديال الخلاط، وكنعاود نرجع الكاسرونه فوق النار حتى يتقال القوام. وفي الاخر كنسم بواحد الكيس من الفانيلا، وكنفرغ الخليط في كؤوس ديال التقديم، وكنحطهم في الثلاجة حتى تماسك التحلية، وكنزينهم بكاوكاو مهرمش وجوز الهند، وكندوز عليهم خطوط من الشوكولاتة مذوب.